La troisième, quatrième partie. Troisième, normalement. Oui. Quatrième. Quatrième, voilà. C'est la quatrième partie de la vidéo YouTube. Le reste, tu as la formation اللي كنا درناها présentielle. Voilà. نبداو بعفايس بازيك وما نبداو نطلعوا. دونك واللي كيستيون راح يكونوا محصورين في les 3 premiers chapitres. هكذا. دونك عندنا organisation générale de la cellule, membrane plasmique, il y a le plasmocytosquelette. Donc واش عندنا؟ La cellule prokaryote, elle contient des ribosomes, des centrosomes, des centromères, un noyau, des lysosomes. Donc, خمو بعقلكم ونجاوبوا مع بعض. كل واحد يكتب لي لا ريبونس في الميساج في لي ميساج. دونك هكذا باش ما نخلطوش. دونك هكذا باش ما نزربوش ما نجريوش. Très bien. Donc, الحاجة الأولى. La cellule prokaryote واش فيها؟ C'est sûr que فيها des ribosomes. هذه حاجة مفروغ منها. خلاص؟ صح. زيد. cellule prokaryote فيها نوايو. قولوا لي oui. Non. Non, non, madame. Non, non, madame. Non, madame. Les messages, s'il vous plaît. كاين اللي ما عندهمش كونيكسيون راهو الصوت يلحق مخلط. دونك انا جو بريفير في لي ميساج باش نعرف راكم تتفاعلوا يا اخي كامل راكم تتفاعلوا. دونك لا سيلول بروكاريوت ما فيهاش نوايو دونك نديرو اكس صح. واش عندنا؟ عندنا اسكو فيها ليزوزوم؟ Oui. Très bien. فيها ليزوزوم. دونك بقى لنا من داك بالك نتلفوا بين السنتروزوم والسنترومير. لازم تفرقوا وشنو السنتروزوم وشنو السنترومير. لو سنترومير وشنو؟ شتو الكروموزوم. الكروموزوم اللي هنا واش فيه؟ فيه واحد الحاجه هكا باش تشد لي دو كروموزوم. هذا هو اللي نسقيو له سنترومير. Le centrosome, c'est deux centrioles disposées perpendiculairement l'un à l'autre. Plus une matrice amorphe, bien sûr. Donc, هذه قريناها في cytosquelette. C'est bon? صح. Donc, لازم تفرقوا بين le centromère وبين le centrosome. Donc, ça veut dire la cellule فيها centrosome وما فيهاش centromère. Est-ce que راني juste ولا لا؟ قولوا لي. مدام فيها سنترومير وما فيهاش سنتروزوم. راني juste صافيك. لا كي جوست مدام فيها سنتروزوم ما فيهاش سنترومير. وي سارة تفضلي. في زوج اسمكم سارة. سارة لي بالاش ماشي هنوز الاخرى. بخير واش بين زوج مدام؟ بخير مدام. très bien سارة. très bien. ما فيهمش بين زوج. علاش حنا واش قلنا؟ لا سيلول بروكاريوت واش من لي مود دو ديفيزيون دير ميتوز وميوز؟ نو سيباريتي. فوالا دير لا سيسيباريتي. لا سيسيباريتي تحتاج السنتروزوم ما تحتاجش. تحتاج السنترومير. السنترومير اصلا يتفورما على شكل كروموزومات كما نقولوا. الكروموزومات يحتاجوا سنترومير. دونك اوتوماتيكمون لا سيلول ما ديرش ميتوز وميوز ما كان له يكونوا فيها سنتروزوم. دونك le mode de division entre les cellules prokaryotes c'est la scissiparité.
Donc, ni mitose, ni myose. Il n'y a que des ribosomes. Bien sûr, ou les lysosomes. C'est bon. هذيك ce qui concerne la question الأولى. نروحوا la question deuxième. راهو لي مليح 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 وسيل فو بلي ما تسرعوش. دونك عندنا Madame, je m'excuse. Le cas, ça m'a fait la première question. درنا بلي كاين ليزوزوم ودرنا بلي كاين ريبوزوم. ومن بعد ما واحد فينا يغلط ويزيد يخير شوا من بين لي شوا الاخرين. ندو نزيرو في la première question. Ça dépend, ça dépend. Est-ce que عندك un QCM ولا QCS ولا ما باليش شحال لي مود تاع الاخرى. إذا كانت لا ريبونس فوس تانولي جوست دونك راح تانولي عليك اون ريبونس والاخرى تتحسب صحيحه. إذا كانت une réponse تانولي كامل لا كيسيون une réponse فوس تانولي كامل لا كيسيون حيعطوك زيرو. إذا كانت لا تغلطي على روحك ما يحسبوا لك هذيك الغلطه يديروا لك كوش فيها والاخرين يعطوا لك عليهم لي نوت. دونك سا ديبون لو مود بمزيه لو مود كوريكسيون. مدام وي كيفاش نعرفوا لو مود تاع الكوريكسيون هذه؟ هما يقولوا لكم في الفوق تاع لا كيسيون يقولوا لكم. دوك العشيه نبارطاجي لكم اون بوبليكاسيون في ستوري تاع انستغرام باش تفرقوا بين لي ديفيرون مود دو كوريكسيون. داكور مدام. دونك واش عندنا شي لي زوكاريوت. دونك كملنا مع لي بروكاريوت دوكا رحنا لي زوكاريوت. واش بيهم لي زوكاريوت؟ لا ممبران بلازميك تاعهم ال كومبورت دو فeuillets ليبيديك معناتها طبقتين من الليبيدات de composition moléculaire asymétrique. معناتها طبقتين الفوسفوليبيديتين عندهم une architecture moléculaire متطابقه. معناتها واش نلقاو الفوق اوتوماتيكمون نلقاو لتحت. هذه لا بروميير. دقيقه بلا عقل مازال ما قلنا والو. عندنا لا دوزيام واش فيها دي ترانسبورتور اي دي كانو ايونيك. اسكو لا ممبران بلازميك فيها ترانسبورتور نواقل؟ اسكو فيها دي كانو قنوات؟ دوك نشوفوا واش عندنا اوسي دي بروتيين كي سون اونيكمون ترانسممبرانير. لا ممبران بلازميك فيها بروتينات غير من فوق لا سيلول ولا ترانسممبرانير. دونك نشوفوا ما نعرف ان انسومبل دوليغوساكاريد ولا لا ممبران بلازميك واش فيها ان انسومبل دوليغوساكاريد فيها مجموعه من السكريات دو كوتي سيتوبلازميك في الكوتي ولا الظهر سيتوبلازميك. هذا باغ اكزومبل هاي ديك لا سيلول هكا جايه هذا لو كوتي اكستيريور وهذا لو كوتي سيتوبلازميك. دونك هذا لو بوليساكاريد يجي هكذا لتحت. دونك نشوفوا الى فري ولا فو. قال لك دي موليكول de cholestérol influençant la fluidité membranaire. دونك قال لك اسكو فيها كوليسترول. هذا الكوليسترول ياثر على الميوعه تاع لا ممبران. دونك نورمالمون قريتهم لكم وفهمتهم لكم واش حبوا يقولوا. بقى لكم نتوما تجاوبوني اسكو ايه ولا لا. دونك انا نفتح شات قدامي وانتوما قولوا لي. دونك انا نقرا لكم الجمله وانتوما قولوا لي فو ولا فري. دونك اذا نديروا لها هكا وي ولا نديروا لها هكا معناتها نو. خلاص صح. لي زوكاريوت واش بيهم لي زوكاريوت؟ لا ممبران بلازميك تاعهم واش فيها دو فeuillets ليبيديك دو كومبوزيسيون موليكولير سيميتريك ولا لا مدام وي مدام سيميتريك ماشي نلقاو غير في فوسفوليبيد. ايه ما نلقاوش في لي بروتين انتراسيك وبيريفير. يا سيميتريك حاب يقول متناظره. اسيميتريك معناتها غير متناظره. هذوك لازم تردوا بالكم لهاد لا نونسيون. شوفوا هنا سيميتريك معناتها متناظره. لي دو فeuillets تاع لا ممبران بلازميك متناظرين. نو مدام نو. هاد لا فراز كومبليتمون فاس ما ناخذوهاش. صح فيها دو فeuillets ليبيديك دو كومبوزيسيون موليكولير صح. بصح لازم هنا خصتنا الأ لازم تكون اسيميتريك ماشي سيميتريك. هذا هنا ما يهضرش على لي فوسفوليبيد يهضر على كلش على البروتين على كلش. قال لك لا ممبران بلازميك الكومبورت. ايه قال لك لا ممبران بلازميك ماشي حاجه واحده اخرى. صح. نزيدوا نروحوا الاخرى دي ترانسبورتور اي دي كانو ايونيك. لا ممبران بلازميك فيها دي ترانسبورتور نواقل فيها دي كانو ايونيك. وي فري. Très bien. Oui. Très bien. Donc نديرو وي.
وي فيها شفتوا بلي سو سون دي كسيان وساهلين بصح يخدموا المخ. مدام مادام مي ماشي غير دي كانون ايونيك. كاين بيان سور كاين بزاف الفايس واحد اخرين بصح حنا اللي راهم مذكورين اسكو اللي راهم مذكورين هنا كاين ولا ما كاش؟ كاين، يبقى نديروا لهم وي. داكور تري بيان. قال لك دي بروتيين كي سون اونيكمون ترانسممبرانير، معناتها لا ممبران بلازميك فيها بروتينات سطحيه برك. فورس نو. نو مدام فوق نو دونك هنايا مدام فوق مدام. تري بيان. واش قال لك؟ قال لك ان انسامبل دو ليغوساكاريد دو كوتي سيتوبلازميك. وي اللي راهم يقولوا فورس نو تيليجرام وي لكم. فوق مدام. Très bien. Ou là, un ensemble d'oligosaccharides de côté cytoplasmique. Donc, faux, mais c'est vrai. Parce que la membrane plasmique, pardon, les oligosaccharides ou là, le glycocalyx وين جاي في le côté يجيو من externe. برا. Voilà. هنا واش قال لك؟ قال لك راهم جايين دو كوتي سيتوبلازميك. دونك لو سيتوبلازم جاي لداخل، البوليساكاريد جاي هنا. نو Non. Donc, هذه نو مدام. face. مدام معليش نسقسيك، Oui, bien sûr. تفضل. باش نعرفوا لي موليكول اللي يجوزوا اترافير لي لابيكوش ليبيديك واللي يجوزوا في ديكانو؟ شوف عندنا اللي مذكورين في البوليكوب تاعنا سي واسمهم لي كانو ادريك وايونيك. دونك الماء و لي زيون الشوارد والماء يجوزوا في دي كانو سبيسيال. خلاص. لي زوتر كاع دقيقه. الصوديوم والبوتاسيوم اللي مذكورين وين يجوزوا؟ يجوزوا في لي بومب صوديوم بوتاسيوم. دونك سي ا ترافير دي كانو. اللي مذكورين اوسي سي ليدروجين الاتش بلس والسي ال موان والوسمو والجلوكوز يجوزوا اترافير دي كانو. هذول مذكورين. الاخرين يا اما يجوزوا باسيفمون دونك اترافير الترونسبور باسيف، يا اما ما قالوهمناش اصلا. اوكي ميرسي مدام. مدام وي مدام سمعت قبيله برك هذيك الانسامبل اوليغو ساكاريد دو كوتي نقولوا سيلولار. اكسترا سيلولار. كيفاش اكسترا سيلولار؟ لو كوتي ماشي من لو كوتي اكسترا سيلولار، ماشي من لو كوتي سيتوبلازميك. وشنو هو لو كوتي سيتوبلازميك؟ هو لو كوتي اللي جاي داخل لا سيلول. دونك انترا سيلولار. فوالا سي لو كوتي انترا سيلولار. ميرسي مدام. لا مزيان. دونك ومن بعد واش عندنا؟ اسكو لا ممبران بلازميك فيها دي موليكول دو كوليسترول اللي يتدخلوا في الميوعه تاع لا ممبران؟ وي Très bien. وي وي Très bien. Très bien. Très bien. اللي راهم يكتبوا لي في الشات راني نشوف فيكم ماكوش كيما نقولوا ماكوش مهملين، وكان كاش واحد يغلط فيكم ولا اللي نقدر نقولوا هاك غلط. مدام وي مدام في الاولى ماشي يهضر على لي فوسفوليبيد اسكو ناظرين ولا لا ماشي على الاخر كامل. لا قال لك لي فيي لي بيديك تما اون جينيرال. فوالا معناتها كامل لا فويي. اسكو لا ممبران بلازميك فيها غير لي فويي ليبيديك؟ نو فريمون. نسوبريميو هادو باش نهبط. فوالا واش عندنا تانيت. فوالا voilà. Parmi les différents organelles suivants, cochez celles qui sont délimitées par une double membrane. معناتها اللي فيها double membrane. زوج تاع لي membrane. C'est bon. صح. نبداو بالريتيكولوم. double membrane ولا لا؟ نو. وي دبل ممبران. double membrane. يا اخي كيما l'enveloppe تاع النوايو. وي مدام. تسمى قصدهم اللي داخل، وي وشنو؟ تسمى قصدهم اللي داخلين في السيستم اندو ممبرانير. قالوا لك دي زورغانيل عضيات اون جينيرال ماشي سبيسيالمون دو ممبران، باسكو الميتوكوندري
الميتوكوندري ماهيش داخله في السيستم اندوممبرانير مي بصح هي اورغانيت عضيه علاش باسكو الي انتوري بار اون ممبران بلازميك اوكي دونك لو نوايو وي Oui, madame, oui. اباغي دو غولجي نو Non. Non. علاه نو علاش نو بصح وي وي دوبل ممبران فيها هي كيما الار كيما الار جي الميتوكوندري Oui. ليزوزوم نو نو باسكو Non. ليزوزوم جاي من لا ممبران بلازميك ولا بلوتو جاي من ان اندوزوم من جا من لا ممبران بلازميك هاو كيفاش تفورما ولا هكا دونك سي اون سول ممبران تفورمات هكذا ولات اندوزوم خلاص ولات اندوزوم بعد الاندوزوم تطور واش ولا Rhizosome. لا ليزوزوم فوالا دونك هذه سي بون دونك شكون اللي راهو شاطر وشاف لي فيديو تاع اليوتيوب دونك هذه ما درناهاش في لا فورماسيون باسكو سي اون شوز سوبليمونتير دونك ماشي هذه لا ماشي هذه قال لك nous avons 3 types de cellules quels sont tels les 3 types تاع لي cellules شنو هما et quelle est la différence entre elles رفدوا لي يديكم s'il vous plaît باش نخير واحد ونقول له جاوب هاي لوفي فو مان عندكم واحد العرسه تحتها تاع لوفي فو مان سينو اللي يحب يجاوب ديريكت في ميساجري يجاوب ديريكت يعطيني لي 3 تيب سيلولير ولا ديفيرونس بين كل تيب très bien la Rania très bien donc zidez la différence entre les 3 oui إكرام نور الهدى تفضلي اعطيني لي 3 تيب انصاف تفضلي مادام عندنا لا سيلول بروكاريوت وي عندنا لا سيلول اوكاريوت و اكاريوت تري بيان اعطيني الاولى لا سيلول بروكاريوت ما عندناش لونفلوب نوكليير انت كيفاش تجاوبينهم في الورقه absence de l'enveloppe nucléaire تري بيان ولا absence de noyau non délimité اسمحي لي باش نعطيك لي نوت كامل باش نجوا على كامل الناس non délimité par une membrane زيدي لي هذه البروكاريوت زيدي لي الاوكاريوت الأوكاريوت درت présence de l'enveloppe nucléaire très bien ou la présence de noyau زيدي لي الاكاريوت أكاريوت درت فيروس ما باليش وشنو هما لي اكاريوت les virus madame La matière génétique, c'est ARN. Donc, leur matière ou leur matériel génétique, c'est de l'ARN. En général, le cas des virus. Là, c'est une enveloppe directe, une enveloppe ou une membrane qui a la matière génétique sous forme d'ARN. هذوما les أكاريوت ولا عديمات النواة. دونك انا ما نقدرش نكتب هنايا الله غالب باسكو الاخر مدام وي تفضلي وي تفضل نقدر نجاوب وشنو لي اكاريوت وي باسكو الكونيكسيون قبل راحت تفضلي عندنا الاوكاريوت وبروكاريوت ديفيرونس اللي بيناتهم البروكاريوت في ناحيه الاورغانيزم عندها الفلاجيل والبيلي والاوكاريوت عندها النوايو والميتوكوندري والاورغانيزم الاخرين صح دوكا انتيا حنايا الفرق لي سامبل ا ديفينير دونك كيما نقولوا اللي ساهل علينا باش نفرقوا ديريكت خلاص وي هو l'enveloppe nucléaire والماتريال جينيتيك انت شوفي داخل السيلول تاعك اذا لقيتي لا سيلول تاعك فيها انفلوب قولي هذه اوكاريوت بس كاين ان نوايو دونك كاين لو نوايو وكاين لونفلوب اوتوماتيكمون حيكونوا لي زورغانيت اوتوماتيكمون حيكون الار جي اوتوماتيكمون حيكون الار ال وكامل لي زورغانيت دونك نزقيو لها اوكاريوت وي نهار ما يكونش انفلوب
حب يقول راكي اون جينيرالمون ولا جينيرالمون راكي في لو كا تاع لي باكتيري اذا حبيتي تقولي من داك يكون عندهم فلاجيل من داك يكون عندهم بيلي مي بصح قادر تكون باردون بروكاريوت وما فيهاش فلاجيل وبيلي دونك انا ما ناخذهمش كوم كريتير خاطرش هذوك يقدروا يغلطوني الحاجه اللي جامي تغلطني هي لونفلوب وي وي دونك لونفلوب نوكليير ولا تقولي بريزونس ولا ابسونس دو نواي ماتريال جينيتيك فوالا لا ماشي ماتريال جينيتيك لو نوايو وي لو نوايو دونك كيما هنا باغ اكزومبل هاد لا سيلول ما كاش ان انفلوب على الماتريال جينيتيك تاعها صافي واش نقولوا سي اون بروكاريوت ماشي اوكاريوت هذا مثلا وي ميرسي او نوايو بروكاريوت سي لا ميم شوز حنا كي نقولوا انفلوب معناتها سي لا فورماسيون دو نوايو ابسونس دو لونفلوب معناتها ما كاش نوايو والماتريال جينيتيك اللي ديفيو دون لو سيتوبلازم خلاص صح دونك هنا سي ان اكزرسيس كلاسيك شتو تعاود في 3 سوجي لا ما نخافش نكذب دونك ناخذو خفيف ظريف صح قالوا لنا سميو هادوما العضيات ولا سميو لي هادوما وشنوهم بالداله دونك نتوما لوفي فون مان وانا نسمي كل واحد فيكم نقول له دير كيما نقولوا عطيني اورغانيت ساره وي تفضلي هنوز رفدت يدها وما وي إكرام نور الهدى بي واحد وشنو بيلي très bien إنصاف زوج مدام كابسول. très bien زيدي شكون تانيك إيمان وي إيمان فلاجيل. très bien زيدي شكون عندنا رانيا Paroi. très bien دونك عندنا شكون تاني شيراز ممبران très bien زيدو خلصونا العباد وين رانا سي فوالا ممبران صح 7 ريبوزوم ريبوزوم Ribosome. بيان دوكا الويت اكتبوا لي كامل الويت Plasmide. بلاسميد بيان بالك وتغلطوا ماشي تشوفوا هكذا سيركولير تبقاو حايرين واش سي لو بلاسميد زيدو 9 ماتريال جينيتيك مدام. ADN. très bien نقولوا ماتيريال جينيتيك ماشي مدام وي في الويتيام ما نقدروش نقولوا فاكيولا غاز نو ماشي فاكيولا غاز فاكيولا غاز Plasmide. 10 هي لا فاكيولا غاز ثم لا ديفيرونس بيناتهم راهي غير شغل كبار هذا ما كان فرق بين وحده صغيره وي سي لا تاي لا فاكيولا غاز تلقاوها كبيره كاين عباد تانيك ما راهمش يفرقوا بين ولا قالوا لي ما نقدروش نفرقوا بين كابسول باغوا وممبران في الديسان دونك هذه هي العفسه اللي واعره ولا شت ديفيكولتي فيها باش تديو هاد كامل تجيبوا هاد ليكزارسيس كامل جوست دونك الاخرين على بالي بلي تعرفوهم كاين من داك وين تغلطوا في البلاسميد ولا شت لا بليبار يغلطوا في البلاسميد دونك واني شت دوكا بلي كاينه وحده خلطت بين البلاسميد والفاكيولا غاز دونك الفاكيولا غاز يجي كبير والبلاسميد يجي صغير ويجي اكوتي ولا تقدروا تقولوا قريب من نوايو خذوا هاد لي دو كريتير باش تعرفوه حاجه دوزيام كيفاش تفرقوا بين لا باغوا ولا ممبران بلازميك ولا والكابسول دونك هما شوفوا كي يجوا فوق بعضاهم لا ممبران بلازميك سي هاد الخطه اللي راهو لاصق راكو تشوفوه ديجا اون دوبل ها راكو تشوفوه اون دوبل دونك هذا الخط اللي راهو ماشي اوتور دونك هذه سي لا ممبران بلازميك فوق واش يجي خط ايبي شوفوا هنايا جونغ سمك ايبي دونك هذاك اللي نسقيولو وشنو لا ماشي نسقيولو لا باغوا. لا باغوا الجدار ابخي يجي واحد الحاجه عريضه بزاف عليهم سي لا كابسول سي بون من داك انتبهوا ما تكونش عندكم لا كابسول معناتها غير تصيبوا حاجه عريضه لاصقه فيها الممبران دونك هذيك سي لا باغوا ماشي لا كابسول مدام وي مدام شنو الويت ديجا الويت بلاسميد وي البلاسميد
c'est une copie d'ADN bicaténaire circulaire donc يجي خارج على الماتريال جينيتيك تاعنا يمد لنا ان كاركتير اون بلوس لا بكتيري تاعنا. مدام كيما بكري في لا كيسيون نيميرو 3 كيفاش نعرفوا بلي لورغانيت هذاك عنده دو كوش تاع لا ممبران بلازميك ولا اون سول؟ حسب واش قريتي بوليكاب تاعك ماشي لازم يديسيديوهولك. بصح حنا قرينا غير لو شابيتر تاع لي بروكاريوت و لو شابيتر تاع لا ممبران بلازميك هذا تروازيام شابيتر ولا كيفاه؟ والله ما نكذب عليك كل واحد كيفاش قريتو غير هاد لي دو شابيتر. وي هادو برك. لا ما نكذب عليك بس كاين دي شابيتر واحد اخر سيستم اندوممبرانير فيه اللي تعرفوا كل اورغانيت واش فيها اذا ممبران وحده ولا زوج. داكور هذا ما قريناهش. Donc, donnez un titre. Un titre. Schéma d'une cellule prokaryote. Organisation de la cellule prokaryote, madame. Très bien. Donc, le dessin ou le schéma, donc c'est un dessin, plus précisément, c'est un dessin d'une cellule prokaryote. تحبوا تقولوا لها واسمو تحبوا تقولوا لها qui met en évidence les éléments essentiels et les éléments facultatifs. تحبوا تقولوها تحبوا ما تقولوهاش نتوما واش يساعدكم. نقدروا نقولوها ديريكتومون للترا ستركتور بصح هنا ما كاينش ميكروغرافي ولا فوتوغرافي باش تقولي الترا ستركتور. فهمتيني؟ داكوغ. Très bien. Donc قال لك donner un titre le document légender اسمه تاعك le schéma تاعك ou classer le tableau là classer au tableau les éléments essentiels et les éléments facultatifs. Donc هنا les éléments essentiels ou les éléments facultatifs تاعنا وشنو هما؟ les éléments essentiels وشنو l'essentiel؟ Ribosome pour ADN, Le ribosome, matériel génétique. paroi, plasme, paroi. Très bien. la membrane et la membrane. Très bien. Donc خلوني نجاوب باش العباد اللي ما كانوش يسمعوني بيان. يا اخي راني نونجستري. فوالا نونجستري طلعت. فكروني زيد تاني ما نونجستريش. واش عندنا؟ عندنا لا بروميير دي شوز سي لو ماتريال جينيتيك. لو بلوس امبورطون نحطوا لو موان. Le plus important, c'est le matériel génétique. Le deuxième, c'est la membrane plasmique. Le troisième, c'est cytoplasme. C'est bon? Le quatrième, c'est la paroi. Oh, on a aussi les ribosomes. Donc, les ribosomes, ils jouent le matériel génétique. Donc, on a matériel génétique, ribosome, membrane plasmique, cytoplasme ou La paroi. Voilà, la paroi. Madame, Oui. Madame عايشة سقسيك تفضلي. نهار قرينا الدرس تاع السيستم اندوممبرانا في الكلاسة قالت لنا البروف بلي لي ريبوزوم ما توليش تقولوهم لي ريبوزوم تولي تقولوا سوزينيتي ريبوزومال. Oui. اسما نوليو نقولوها هكاك. هنايا رانا في لو بروميير شابيتر. رانا في لو بروميير قالت لنا مع الاول كنت نخليكم نورمال تقولوهم دي ريبوزوم ابخي كي قرينا هذاك الشابيتر قالت لنا توليو تقولوهم سوزينيتي ريبوزومال. وفي الحق واسمهم تحت الوحدات الريبوزوميه ما اسمهمش لي ريبوزوم برك ريبوزومات برك. خلاص دونك سي اون نوسيون مادام وصاتكم عليها لازم تحطوها لها. جميع حاجه وصاتكم عليها البروف بلا ما تسقسوني تحطوها لها بدون مناقشه بس كي اللي تكوريجي لكم ماشي انا. داكور مادام ميرسي. بلا مزيان. دونك لي زيليمون فاكولتاتيف عندنا الفلاجيل البيلي لا كابسول البلاسميد ولا فاكيولا غاز. دونك هنا واش قال لك كلاسي او تابلو لي زيليمون اللي كنت شفتهم في الشيما. خلاص باش تخلو لو ريست لا ريبونس هنا قال لك سيتي لي زيليمون كي نو مونك. واش يخصنا لي زيليمون؟ ليزانكليزيونيبيديك و لي تيلاكويد والكرو ريبوزوم. Très bien. Ribosome قلناها و ce sont des éléments essentiels ماشي facultatifs. C'est bon. Donc هذا ce qui concerne هذا l'exercice وشتو تعاود تخوا. مادام عاود ديري هذه الاخرى. هنايا واش قال لك؟ قال لك كلاسي لي او تابلو لي زيليمون اللي كنا شفناهم هنا من الان للديس هادوما. نو مادام عاود ديري كيسيون ايه هاني جايه.
كلاسيناهم في الطابلو. ابخي واش قال لك؟ شتو لي زيليمون هادو فاكولتاتيف، قال لك سيتي لي زيليمون كي نو مانك، سيتي لي زيليمون اللي راهم خاصين في لو طابلو. دونك حنا واش خصنا؟ لي زانكلوزيون لي بيديك ما رسموهملناش وما هضرناش عليهم، دونك لازم نسيتي لي زانكلوزيون لي بيديك. واش نسيتيو تانيك؟ لي تيلاكويد فوالا لي تيلاكويد تيلاكويد ولا كروماتوفور. تري بيان، لي تيلاكويد ولا كروماتوفور. مدام وي مدام هنا قلنا سيتوبلازم، كنا قادرين نقولوا يالوبلازم نورمال. وي تقدري سيتوزول. داكور ميرسي مدام. لا مزيان. دونك هنا واش قال لك؟ قال لك quelle est la différence entre la cellule eucaryote et la cellule prokaryote ou l'acaryote. C'est une كيما نقولوا c'est une question عندها la même réponse. donc هنايا هذه c'est une question وهذه c'est une question. c'est deux façons de poser la question على même réponse. donc soit يقول لك عندي 3 types cellulaires اعطيهم لي واعطي لي la différence بيناتهم، ولا يقول لك direct quelle est la différence entre cellule eucaryote prokaryote ou acaryote. donc قبيله كنا نهضروا عليها c'est juste la même réponse عاودوها. ومن بعد واش قال لك؟ dessiner comme un exemple une cellule eucaryote et titrer là. donc هنايا نديسينيو une cellule eucaryote ونديروا لها عنوان. دونك انا عندي لو شوا، اما نرسم une cellule animale ولا فيجيتال. فوالا، اما une cellule végétale نرسم لها une bactérie فوق. دونك اما نرسم شكل مدور، اما نرسم شكل هندسي فوالا ولا سداسي. خلاص كي ترسموا الشكل السداسي ما تنساوش لا باغوا ديروها على زوج، دونك ترسموا هكذا دوبل سي بون. لو نوايو ما تنساوش لي ريبوزوم، سيتوبلازم، واش عندنا ثاني؟ لي ميتوكوندري، لا فاكيول فوالا. ما تنساوش لا ممبران بلازميك، هنا تحددوها لها هكذا، تعاودوا ديسينيوها هكذا. تري بيان تري بيان لي بلاست اكسيتيرا. دونك راكو تعرفوا لا سيلول فيجيتال كيفاش دايره. خلاص دونك واش يبقى؟ لا سيلول انيمال سي لا ميم، برك ديروها مدوره، ترسموا لها نوايو، ترسموا لها واش نتانيك واش فيها ميتوكوندري ترسموا لي جينيز جولجي الجولجي الار ال جي واش شفتوا كامل في لي شابيتر. دونك عندكم كيما نقولوا عندكم لو شوا. لو تيتر بالكم تغلطوا تقولوا ديسان ولا شيما d'une cellule eucaryote entre parenthèses holo cellule végétale ou la cellule animale. وي دونك هادو هما العفايس اللي نبهكم عليهم باش ما تغلطوش فيهم. دونك هذا ce qui concerne le premier chapitre. مدام وي هادو تمارين تبعتيهم لنا العشيه؟ ايه دوك نكمل نبعثهم لكم. داكور ميرسي مدام. نقدر يطيح لنا هكا ليكزامان، يقدر يجي هكا. كاينه اون بوسيبيليتي يا نتوقعون كل شيء. اوكي دونك كون قادر يطيح لكم ان اكزرسيس برك.